وامتصاب لك سقاف استعبلوا في وان قرآن نجدوا هجير والشوفي نودي سوجي جرا وامتي أولوا في ربي فمان قونوا متما كينيا في ربي نبوس كرا صالح السلفي أولا نفسي يادات نراج في أفت سعادة بل سينوا في آمين ربي آمين إلهي يا كافي نولا في سقافي كان كيس نجلا عدد معلومات الله إيقا ربي النبي إرقود قوم فنه قرآن نودو فانجتشو التمنه وان قرآن نهمو مال الراو فنه ما نسا إلالي وتو قلبي فنه أجج إلهي كان الرنان كمنه قجيلا بريدا كان انجل فمله نمو تكامي مال الرافا يدمنه سير ربي جالا كان ما فلنه ما ربي التمنه يوتي بلوبانه قانو مكما فمنه جرمنه وتو والقافنه إن كم ندليلا عدد معلومات الله